ليلة السبت الماضي، ليلة الانقلاب، سوف تدخل التاريخ التركي وتاريخ المنطقة كلحظة فارقة سياسيا في الوضع الداخلي التركي وفي السياسة الخارجية التركية. كيف؟ في الوضع الداخلي التركي يبدو أن الجيش والقوى الداعمة له لم تكن على مساس حقيقي مع المجتمع التركي، يعني أنها قوى قديمة لا زالت تعيش في الماضي، لم تدرك بعد أن المجتمع التركي بكل قواه الاجتماعية والإعلامية والثقافية والحزبية وبكل أيديولوجياتها وبكل طوائفها قد وصلت إلى لحظة النضج الديمقراطي. المجتمع التركي الآن يعرف أن الديمقراطية تأتي له بالازدهار الاقتصادي، تأتي له بالاستقرار السياسي، تأتي له أيضا بنمط جديد من الحياة يستطيع أن يستمتع فيه بقوة الدولة وأن يستظل بظلها في مقابل الانقلابات السابقة التي كانت فيه الدولة خصم للناس. هذه المصالحة التاريخية بين العقل الجمعي الشعبي وما بين الدولة التي حصلت في السنوات الماضية حمت المشروع الديمقراطي، لأنه لم يعد مشروع للحكومة أو للحزب العدالة والتنمية أو للرئيس أردوغان، أصبح مشروعا حقيقيا للناس، لعامة الناس، حتى من أولئك الغاضبين من بعض السياسات الحكومية التركية. إذن القديم فشل في مواجهة الجديد، وهذه نقطة أساسية، وبالتالي الذي ضمن فشل الانقلاب هو الناس. الملكية الحقيقية لهذا النجاح ينبغي أن تعود للمجتمع، للشعب التركي وللوعي الذي تشكل بفضل عملية التحول التي مر فيها المجتمع التركي في السنوات الماضية. هذه من ناحية. الحكومة التركية الحالية والرئيس التركي وغيرهم من القوى مؤسسات الدولة سوف تستثمر هذه اللحظة لترسيخ العملية الديمقراطية حتى تصبح مسألة غير قابلة مستقبلا حتى للنقاش أو للحديث فيها. أنا بتقدير الآن هناك محاولة تطهير طبعا لكثير من القوى التي كانت شاركت في الانقلاب، لكن الأهم من ذلك ماذا سيتلو بعد ذلك. بتقديري أنه سيكون هناك حالة من المصالحة. الآن بدا لنا جميعا أن الحكومة والمعارضة وإن كان على طرف نقيض في كثير من السياسات قبل الانقلاب اقترب كثيرا عندما تعلق الأمر بالوجود الديمقراطي نفسه، وهذا قد يبنى عليه حالة من المصالحة وحالة من اللقاء الشعبي والوطني والحزبي في داخل تركيا. النقطة الأخرى في العلاقات الخارجية، قطعا السياسة الخارجية التركية مرت في قبيل الانقلاب في حالة لنقل الانتقال. كان هناك انفتاح باتجاه روسيا، كان هناك توقيع للاتفاقية مع إسرائيل، وكانت هناك تصريحات باتجاه التصالح مع كثير من دول المنطقة التي كان فيها إشكالات. لكن أعتقد أن هذا الانقلاب سيحدد آلية وطريقة وفلسفة العلاقة مع دول الجوار ودول العالم. يعني خذ مثلا الاتحاد الأوروبي كان دائما يتكلم في الشهور الماضية عن تركيا التي وقع معها اتفاق في مسألة اللاجئين، وبدأت مسألة الغزل الأوروبي لكن لو أخذنا الساعات الأولى من الانقلاب لوجدنا أن التردد بل ربما الارتياح الضمني لبعض التصريحات الأوروبية حيال الانقلاب هذه سوف تؤخذ بالاعتبار في السياسة الخارجية القادمة. ولذلك نضحك عندما نسمع اليوم مثلا تصريحات وزارة الخارجية الألمانية وغيرها إنه والله إذا ما راعيتوا حقوق الإنسان في مسألة قمع إحنا ترى بالمناسبة في احتمال نطردكم من الاتحاد الأوروبي وديروا بالكم. كأن الاتحاد الأوروبي يعتقد نفسه ما زال ناديا للمحظوظين، مع العلم الاتحاد الأوروبي الآن يعيش حالة بائسة. واعتقد أن غالبية في المجتمع التركي وفي مصادر صناعة القرار التركية أصلا بدأوا يبتعدوا كثيرا عن فكرة الانضمام للاتحاد الأوروبي بسبب الأزمات الاقتصادية والسياسية الأخيرة. لكن أيضا هذا سيطال العلاقة مع الولايات المتحدة الأمريكية. يعني أعتقد أن هناك جدلا يتم حاليا الآن في أوساط الحكومة التركية حول ما الذي كانت تعرفه أمريكا عن الانقلاب وما هو موقفها الأول عن الانقلاب، وكان موقف بالمناسبة سيء، وبالتالي أيضا هذا سيكون له دور. ثم في دول الجوار أيضا، في دول الإقليم هناك إعادة تقييم للسياسة الخارجية، لأن الانقلاب كان ينبغي أن يكون انقلابا دمويا، يقتل الرئيس، يقتل كثير من قيادات الدولة، ثم من بعد ذلك يتم فعلا انقلاب ليس على الحكومة، انقلاب على المنهج والطريقة والوزن الاستراتيجي وطريقة تعامل تركيا مع دول الإقليم. وبالتالي الرد سيكون
هو حقيقة في اعتبار لحظة الانقلاب لحظة فارقة، واعتبار بناء التحالفات وبناء الصداقات وبناء العلاقات وفقا للنوايا التي كان يمكن للداعمين للانقلاب أو المؤيدين أو حتى المترددين في التعامل معه. ومن هنا يجب علينا أن نراقب في الأيام والشهور القادمة كيف ستتحول أو ستؤثر الحالة السيكولوجية العميقة جدا في المجتمع التركي وفي الحكومة التركية، الحقيقة يعني عميقة غير مسبوقة ربما، كيف ستؤثر في بناء تركيا الجديدة، وسوف تؤثر في طريقة تعامل تركيا مع دول الجوار وتعميق السياسة التركية بشكل أصبح لديه الآن مرتكزات يبني عليها. لم تعد المسألة مسألة محاولة wishful thinking أو أماني في علاقات وإعادة بناء علاقات. سيصل صانع القرار السياسي التركي الآن إلى قناعة بأنهم أن بعض الأطراف لن تقبلك حتى وإن غازلتها وإن حاولت أن تتقرب إليها، لأنها في النهاية معنية بزوالك، وبالتالي تمتلك القوة الشعبية اللازمة لإسقاط أي محاولة، وبنفس الوقت سياستك الخارجية تكون انعكاس للقوة الشعبية بدلا من أن تكون مجاملات وأماني للمستقبل. والله أعلم.